لدي بضعة مشاريع في ذهني تتطلب بعض عمليات القلاوض الخارجية، لذا اشتريت أخيرا حامل أقلام كربيد لهذه المهمة. بطبيعة الحال أردت الحصول على حامل أدوات سريع التغيير لاستثمار الجديد، لذا قررت طلب واحد. بما أنه مر وقت طويل منذ اشتريت أحد هذه، فقد ذكرني السعر بسبب عدم امتلاكي واحدة لكل أداة في مخرطتي. عندها صادفت نسخة رخيصة من حامل أدوات يفترض أنها تناسب حامل الأدوات الخاص بي، وأعني بكلمة رخيصة أنها أرخص ب4 مرات، وقد بدت مطابقة تقريبا لتلك التي أمتلكها بالفعل. بالطبع كنت فضوليا، لذا اشتريت واحدة متوقعا أنها ستكون كارثية مثل تلك المطبوعة ثلاثية الأبعاد. إليك ما اكتشفته في تجربة الأداة هذه. لغرض المقارنة فقط، هذان هما الصندوقان، طراز فيز 2 على اليسار والمنتج الأرخص السايز على اليمين، مغلف في بعض البلاستيك بالطبع. وكمية صغيرة من مادة كوزمولين على السطح. يتميز طراز فيز 2 دائما بسطح مشغول آليا بشكل جيد، وكل شيء دائما سلس نسبيا. هذه الأشياء تعمل بشكل جيد جدا. لطالما كنت سعيدا بمنتج فيز 2. أما بالنسبة لمنتج السايز، سأترك رابطا لهذا المنتج في الوصف أدناه إذا قررت شراء واحد. بالمناسبة هو معتمد من قبل المفتش رقم 5. مغلف مجددا ببعض البلاستيك. لاحظت شيئا واحدا، هذا المنتج كان عليه القليل من الأوساخ. كان بالتأكيد أكثر اتساخا من فيز 2 بمجرد إخراجه من الصندوق، لكن الأسطح المشغولة تبدو جيدة فقط. كما تعلم، فحص بصري بالعين وبأحجام متشابهة جدا. الآن حيث لاحظت الفرق الكبير، هذا هو فيز 2 الذي أزيل عنه أحد صواميل التثبيت، وهذا هو السايز. صواميل السايز خشنة بالتأكيد، كما لو كان هناك شيء ما في الأسنان. إنها متسخة للغاية، وهي متقاربة في الحجم، يمكنك رؤية ذلك، ولكن إذا مسحتها ستخرج منها أوساخ بالتأكيد. وإذا مسحت فيز 2 فهي لطيفة ونظيفة. نفس الشيء مع الصامولة هنا في الأعلى وهذا الجزء المثبت. إنها خشنة للغاية، يبدو الأمر كما لو كان هناك غبار تجليخ أو شيء ما في الأسنان. أما فيز 2 فهو سلس جدا. يمكنك رؤية ما يعلق بأصابعي. هذا من منتج السايز، وعلى فيز 2 لا شيء يعلق على الإطلاق، مجرد القليل من الزيت. قررت حينها أن أقوم بتنظيف هذه الأجزاء الملولبة قليلا، لذا استخدمت بعضا من منظف الحمضيات هذا، وسأضعها في جهاز تنظيف بالموجات فوق الصوتية لمدة 15 دقيقة لأرى ما إذا كان بإمكاني تنظيف هذه الأسنان. بعد 15 دقيقة لاحظت أن المنظف أزال القليل من الطلاء الأسود، لكن هذا لا يزعجني. أقوم أيضا بتنظيف الكتلة الرئيسية لحامل أكيوسايز. نفس الأمر، حوالي 15 دقيقة في جهاز التنظيف بالموجات فوق الصوتية. يمكنك رؤية أن القليل من اللون الأسود قد أزيل. بعد تجفيفها، قمت بوضع طبقة خفيفة من الزيت على جميع الأجزاء لحمايتها من التآكل أو الصدأ. أصبحت أكثر سلاسة بكثير بالتأكيد. تحسن بنسبة 100% بعد تنظيفها. أود القول أنها لا تزال ليست بجودة فيز 2، لكنها ليست سيئة. بالمناسبة، إذا أعجبك ما تراه في هذا الفيديو، يرجى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة. سأكون ممتناً لذلك حقاً. مرة أخرى،
سأترك رابطا لحامل أدوات AccuSize، هذا في الأسفل إذا أردت شراء واحد. مجددا، ضع طبقة خفيفة من الزيت عليه لحمايته من التآكل. هذه القطع تدخل الآن بشكل أفضل بكثير مما كانت عليه. لقد أصبحت أكثر سلاسة بعد تنظيفها. إذا حصلت على واحد منها، أنصحك بشدة بتنظيفه. لا تزال ليست بسلاسة فيز 2، لكنها تحسنت بنسبة 100% بالتأكيد. لذا، فكرت في إجراء بعض الاختبارات. أول شيء أردت معرفته هو مدى وجود تلاعب في الحامل نفسه. هذا توافق بين فيز 2 وفيز 2. كما ترى، هناك القليل من التلاعب قبل أن يتم سحب الإسليم. عندما أقوم بإحكامه، يصبح ثابتاً في مكانه، لا يتحرك، على الأقل ليس بالعين المجردة أو من خلال إحساس يدي. الآن، يركب AccuSize بسهولة. مرة أخرى، هناك القليل من التلاعب قبل سحب الإسليم، لكن بمجرد إحكامه، نفس الأمر كما في فيز 2، لا توجد حركة ملموسة من أي زاوية. لذا قررت تجربة خراطة سن لولبي به. هذا بعض الفولاذ المقاوم للصدأ من نوع 306. كان صلباً، لقد ظل ثابتاً ومحكماً، لم يرتخي، لم يبدو أن هناك أي مشكلة. لم أواجه أي صعوبات في تنفيذ هذه العملية باستخدام حامل أدوات AccuSize. الآن، فكرت في إجراء بعض الاختبارات للتحقق من التكرارية. هذا هو فيز 2. هذا مؤشر دقة من فئة 10,000. سأقوم بإخراج الأداة وإعادة إدخالها، وأقوم بإحكام تثبيتها مرة أخرى لرؤية مدى دقة تكرار النتائج. كما ترون، هذه هي المرحلة الثانية، والنتائج تحيد بنحو نصف عشر أو ربما 3/4. الآن، حامل الحجم من نوع ACU. سأجري نفس الاختبار. سأخرجها، سأعيدها للداخل، سأحكم تثبيتها. ربما انحراف بنحو نصف عشر. أنا لا أحاول تحطيم أقمار صناعية في كويكبات أو ما شابه، لذا فهي جيدة بما يكفي بالنسبة لي. هل جذبني السعر المنخفض للغاية لحامل الأداة هذا؟ نعم. هل شعرت بنوع من الطمأنينة بسبب التشابه البصري مع المنتجات التي أمتلكها بالفعل؟ مجددا، نعم. هل كنت خائفا من أن يفشل هذا الشيء بشكل كارثي ويؤذيني أو يتلف آلتي؟ بدرجة طفيفة، نعم. هل حدث ذلك؟ لا، لم يحدث. في الواقع، كان الحامل ملائما وعمل بنفس كفاءة أي من الحوامل الأخرى التي أملكها، ولكن بسعر أرخص ب4 مرات. بالطبع، لقد جربت واحدة فقط من هذه، لذا لا يمكنني الحديث عن مراقبة الجودة، لكن القطعة التي حصلت عليها كانت تستحق ثمنها، لذا أنا أعطي هذه الأداة تقييما إيجابيا بعد تجربتها. إذا أعجبكم ما رأيتموه، يرجى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وإخباري برأيكم في التعليقات أدناه. حتى المرة القادمة، أنا مين جيسون. اخرجوا وجربوا الأمر بأنفسكم. في ذلك الحين عثرت بالصدفة على نسخة رخيصة من العمود. في ذلك الحين عثرت بالصدفة على شيء جديد. في ذلك الحين عثرت بالصدفة على مؤشر يعمل بنفس جودة أي من الأدوات الأخرى.